الحقيقه الكابتن طاهر ابو زيد كل يوم بيفاجئنا بقرار وبيصر على تنفيذ هذا القرار. النهارده كان في لقاء الزمالك والاسماعيلي في استاد القاهره، وقال سعادتي مش بالمباراه ولا بشكل الاداء بين الفرقتين، ولكن سعادتي الاكبر باقامه لقاء على استاد القاهره بعد غياب 700 يوم منذ اخر لقاء ايضا اقيم بين الزمالك والاسماعيلي في وقت مباراه الاهلي والمصري الشهيره ومذبحه بورسعيد. استاذ عبد الناصر، اعتقد يعني كابتن طاهر شمل لنا كل حاجه في التقرير اللي سمعناه، واتكلم عن كل حاجه خاصه بالدوري واذاعته على التلفزيون المصري. انا عايز اقف بس قدام حاجه اللي هي اخر كلمه قالها. ثورتين قام من اجل القضاء على الفساد والارهاب، لانه الاثنين وجهين لعمله واحده. وفي حاجه مهمه جدا، الفساد والارهاب هم اللي خلوا بعض الناس تضلل الراي العام ويطلعوا جواب مغلوط بحجة أن هذا الجواب أو هذا الخطاب جاء بغرامة 2 مليون دولار على الشعب المصري متمثلا في اتحاد الكرة لجرم كما قالوا هم. ده يا ريت قالوا على اتحاد الكرة كمان، ده قالوا على التلفزيون. ارتكبه التلفزيون المصري عندما أذاع مباراة مصر وغانا. ثم نفاجأ بأن الشركة صاحبة الحقوق اللي هي الشركة الفرنسية سبورت 5، هذه الشركة هي المالكة للحقوق واشترت منها قناة الجزيرة. وعندما ذاعت مصر مباراة غانا أرضي، وذاعت الجزائر مباراة بوركينا فاسو أرضي، وذاعت بوركينا فاسو مباراة الجزائر أرضي، تقدمت الجزيرة بشكوى للشركة اللي هي سبورت 5 تطلب التحقيق في أن هذه الحقوق سلبت منها دون إذن مسبق. الفيفا في 10 مباريات أثناء توقيعه للعقد، ده مهم جدا عشان الفساد بس، 10 مباريات خارج التشفير. جميل. عندما وصلت الشكوى من الجزيرة لسبورت 5 قالوا معتبرهم من العشر، ومن سبورت 5 للفيفا، الفيفا طلب من الاتحاد الإفريقي التحقيق في الثلاث وقائع وليس مباراة مصر وغانا. وبناء عليه احنا دلوقتي أمام هل هذه المباريات داخل التشفير أم خارج التشفير. الاتحاد الافريقي ارسل خطاب بيقول اني انا يا مصر اوقف مستحقاتكم، قرار بايقاف المستحقات. ما هيش غرامه، هي مستحقات لمصر تبلغ 2 مليون دولار. بس قرار بايقاف المستحقات لحين التحقيق. من هذه الواقعه. امتى التحقق والتحقيق؟ في اجتماع المكتب التنفيذي في منتصف يناير. اسال باهي بقى، هو في عقوبه يا استاذ باهي وانت ناقد رياضي كبير بتقع على بلد ويجي يقول لك هاني ابو ريده يتدخل لحل الازمه؟ طب ازاي؟ لا ما اعتقدش. يمكن كابتن هاني ابو ريده طبعا احنا مع احترامنا الكبير ليه ولمكانته في الفيفا، لو في عقوبه مفيش حد هيتدخل فيها. طبعا الفيفا بالذات قراراته نافذه، مفيش حد بيتدخل. هو ممكن يتدخل في حاجات مش اداريه. لا انا بس عايز بس تتفق يا استاذ باهي انه حصل تضليل للضغط على اتحاد الاذاعه والتلفزيون من قبل من اخرجوا هذا الخطاب، وبالتحديد السيد ايهاب لهيطه في المداخله التليفونيه لما فجر ده مع احمد شوبير، ضللوا الراي العام حتى لا يتم توقيع عقد البث. بس الراي العام ما لحقش يتضلل، وماله الحقيقه هو عندنا انفرادات كتير. طيب على ما جهزوا لنا اللقاء الاستاذ عصام الامير جاهز اللقاء. طيب هنشوف مع بعض تصريحات الاستاذ عصام الامير رئيس اتحاد الاذاعه والتلفزيون، تصريحات خاصه مع عبد الناصر زيدان. بإذن الله تعالى لأن يبقى اتحاد الإذاعة والتلفزيون على الوجه المأمول منه من المواطن والمشاهد المصري في كل المجالات. نعدو بمثل ذلك في مختلف أنواع البرامج، نعدو بمثل ذلك في مختلف أنواع الحاجات المسلسلات الدرامية، وبإذن الله تعالى تتوالى النجاحات لعودة هذا المكان إلى ما يستحق. عصام الأمير هذا الاسم التصق بشيء مهم جدا، عاد الجميع إلى حضن مبنى مسبيرو بعد أن هجره كل الإعلاميين وكبار رجال الإعلام وبصفة خاصة النقد الرياضي. طموحك بعد أن حصلت على الحقوق الحصرية للدوري المصري، كيف يقدم التلفزيون المصري هذا المنتج وقد أصبحت الكرة في ملعبك، وأحلامك كثيرة جدا في أن تقدم دوري مصري في 2013-2014 الموسم الكروي بشكل مختلف تماما؟
أعتقد أن بإذن الله تعالى أنا نعد المشاهد أن بإذن الله تعالى ومساعدة أبنائنا وفي مختلف القطاعات بتقديم استديوهات تحليلية وبرامج رياضية تستفيد من هذا المنتج اللي حصلنا عليه وتقدمه في شكل يبقى بمثابة فخر لأبناء اتحاد الإذاعة والتلفزيون، وفي نفس الوقت يبقى من أكثر البرامج التي يعني بإذن الله تعالى نطمح يتكالب عليها المعلنين، نظرا لأنها بتقدم بضاعة ممتازة وماتيريال رائع. ده كل أمل طبعا في أبناء اتحاد الإذاعة والتلفزيون. في نفس الوقت أنا عندي أمل برضو أن يعود مرة أخرى الجميع إلى حضن المبنى الأم، مبنى اتحاد الإذاعة والتلفزيون، كل الإعلاميين، كل النقاد الرياضيين، كل من هو له علاقة بالإعلام. أعتقد أنه شرف لنا أن يبقى أول مكان ليه أو المكان اللي يحب يتواجد فيه هو مبنى اتحاد الإذاعة والتلفزيون. هل هناك شركة متخصصة سيتم تكليفها بإدارة الاستوديوهات التحليلية للدوري المصري، أم أن هناك اعتماد على أبناء المبنى فقط؟ وده سؤال مهم ينتظر إجابته، سواء الشركات التي تنتظر الجلوس معك وهي بالطابور، أم أبناء المبنى اللي هم متخصصين في مجال الرياضة، سواء في البرامج الرياضية على كل القنوات أو النيل الرياضي. بص يا صديقي العزيز، احنا عندنا هنمزج بين النوعين. يعني في حاجات هتبقى في شركات قائمة عليها، وده الهدف الرئيسي منها في المقام الأول، كمان التسويق الإعلامي لهذه البرامج اللي هيعملوها. وفي نفس الوقت انت عارف ان احنا عندنا العديد والعديد من أبنائنا المميزين اللي بإذن الله تعالى طبعا هيقدموا لنا برامج وهيقدموا لنا منتج بشكل أو بآخر على نفس الدرجة من الحرفية والجودة، وأعتقد بإذن الله كمان بنفس المردود الإعلاني اللي موجود من قبل هذه الشركات. زي ما أنت قلت في الأول، احنا فاتحين حضننا للجميع، شركات خاصة، أبنائنا الجميع، فليعمل الجميع، يتنافس الجميع، أهم حاجة أنه يتنافسوا على شاشات التلفزيون. طيب سؤال مهم جدا ينتظره كل أهل القنوات الخاصة وأصحابها، مصير الدوري المصري على القنوات الخاصة. هل سيسمح اتحاد الإذاعة والتلفزيون ببيع هايلايتس أم استوديوهات تحليلية ومباريات، أم أننا لن نرى المباريات إلا حصرية على شاشة التلفزيون المصري؟ هذا سؤال أؤجل إجابته لفترة بسيطة. سوف نرى العروض المقدمة لنا وهنشوف إيه اللي في مصلحة اتحاد الإذاعة والتلفزيون ومصلحة اللعبة. لاحظ إن إحنا برضو بمثابة الأخ الأكبر لكل المحطات الخاصة، وبإذن الله تعالى هنراعي الجميع ونتوصل إلى زي ما يشبه كوكتيل من أحسن الموجود. ممتاز به. زف خبر النهاردة خلال المؤتمر الصحفي أن هناك نية للحصول على هذه الحقوق مساعدة من وزارة الإعلام لاتحاد الكرة للأندية الغلابة. أولا أنتوا اللي ابتديتوا البداية، وأنتوا اللي كنتوا مهتمين من الأصل بهذا اللي بنسميه دوري الدرجة الثانية أو دوري الدرجة الثالثة. ده المنتشر في جميع ربوع مصر، الأندية الصغيرة اللي عايزة ترى الضوء واللي عايزة تقدم المواهب اللي يراها الجميع، وفي نفس الوقت نقدم منتج ليه علاقة حميمة بأبناء كل قرية ومركز ومدينة على مستوى ربوع مصر. الحمد لله تعالى ان احنا النهارده في اطار الجو العام اللي حضرتك حضرته دوت والروح الطيبة دي، ان احنا في صدد عمل توقيع عقد برضو لرعاية دوري الدرجة الثانية ودوري الدرجة الثالثة في مختلف ربوع مصر، وبإذن الله تعالى قريبا سينتشر وهتبقى موجودة له كل المباريات دي بشكلها الرائع على القنوات طبعا الإقليمية في المقام الأول، لأن هي اللي بتغطي أو المنوط بها تغطية هذه الأجزاء. رجعنا حضراتكم مره ثانيه مشاهدينا الكرام، والحقيقه عندي اصرار ان اسال الزميل عبد الناصر عشان في اسئله بين الاسئله بتتسال وما بتظهرش للمشاهد بشكل مباشر. بين السطور بين السطور. لا في اسئله بين الاسئله بنقولها كاعلاميين كده يعني. فانت في اسئله كنت عايز تسالها وعرفت اجاباتها وما قلتهاش قدامنا، في اسرار عندك عايز تقولها؟ لا هو بص كان في تصميم من غير ما تخبي. لا كان في تصميم ان انا كنت عايز اعرف هل التلفزيون المصري سيكون الاب الذي سيحتضن كل القنوات الخاصة. طبعا ده بيزنس ما بيرحمش، انك انت دافع مبلغ كبير 70 مليون، ولكن انا على المستوى الشخصي واعتقد انت وباهي توافقوني في ده، اني انا ضد سياسة الاقصاء. يعني انا لما كنت بشتغل في قنوات خاصة كنت دايما عندي غيرة عندما ارى
والآخرين يعملون حصريا وغيرهم بيتفرج. طبعا. ده ممكن تكون سياسة بتولد نوع من الكراهية، ولكن في لغة البزنس ولغة الإعلام مفيش الكلام ده، مفيش عواطف. فأنا كنت حريص أني أنا هل هناك نية للبيع؟ ما قدرتش أخد الإجابة من الأستاذ عصام. حسيت بإيه؟ حسيت أن ربما يكون هناك فكر يوازن ما بين الشيئين وعدم تسرع في الإجابة. يعني الراجل النهاردة هيقعد هيرتب بيته الأول، هيشوف هيلم فلوسه ازاي لو باع للقنوات، وهو يتمنى ذلك على فكرة، لأنه هو زينا ضد سياسة الإقصاء. ولو باع حصري هيستفيد بإيه وهيفيد الآخرين بإيه. فالنهاردة حتى وأنا بكلمك وقبل ساعة من خروج البرنامج كان ما زال الاجتماع ملتئم. هذا الاجتماع الذي سيحدد مصير هل الدوري المصري، على فكرة الشارع المصري دلوقتي ينظر إلى شيء واحد، يبحث عن إجابة وحيدة: هل التلفزيون المصري سيذيع حصري أم أن القنوات الخاصة ستأخذ حقوق؟ طيب ما تأكدت منه إن في هايلايتس، ولكن استوديوهات تحليلية ربما يوم الأحد سيكون القرار النهائي. القرار النهائي. أستاذ محمد، الحقيقة قريت يعني مقولة لأحد الشباب على النت بيقول إنه نتمنى التلفزيون فعلا ياخد الدوري وحصري كمان. ليه بقى؟ كله بيتمنى كده الرأي العام. عنده وجهة نظر. بيقول لك القنوات الخاصة مش بتذيع غير ماتشين أو 3، أهلي زمالك إسماعيلي. ده بيذيع لي كله. التلفزيون المصري احنا بتذيع له كله. النهارده القنوات المحليه بالكامل، القنوات الاقليميه كلها بتذيع الاربع مباريات اللي كانت بتلعبوا النهارده. صح. تقلب على اي قناه بتشوف بلدك بتلعب، تشوف النادي اللي انت بتحبه بيلعب. بس هو طبعا القنوات الخاصه بتعتمد على شعبيه والجماهيريه بتاعت الانديه. يعني ما حدش بيسوق التاني. بتذيع للزمالك، بتذيع للاهلي، بتذيع للاسماعيلي فقط، وتتجاهل جميع الانديه. التلفزيون المصري لا يفرق بين اهلي وزمالك وبين وادي دجله والمحله والداخليه وكل الفرق دي عنده سواء. وفي فرق كتير قوي عندها شعبيه وعندها جماهيريه في المحافظات كلها. انت عندك 27 محافظه بتشمل جميع الانديه، حتى انديه الشركات نفسها بقى ليها جماهير. يعني المقصه بقى جماهيرها الفيوم. عندك بيلعب في بلد معين فبينتمي لهذا البلد، والكل بيساندوا ويأزروا. لما توصل لدرجه الكل سواسيه في عرض المباريات ونقلها واذاعتها، ساعتها فعلا هتوصل لدرجه النجاح. طيب علشان ما نجرش على اهلنا الغلابه بتوع الدوري الممتاز به. على فكره بس انا عايز اوافق باهي في حاجه. زي ما احنا قاعدين في كوره بلدنا، هم ليه ما جوش اشتكلوا على ده وخلوها سبوبه؟ عشان دول ناس غلابه ما فيش من وراهم مصالح. عشان كده التلفزيون المصري بيذيع كل الماتشات لانه بيأدي رساله. طيب هنسمع كلام مهم من الاستاذ جمال علام رئيس الاتحاد المصري لكره القدم حول هذا التعاقد وايضا رؤيته للدوري الممتاز به. التفاهمات الكبيره. احنا كان هدفنا الاساسي ان احنا نصل لعقد ان شاء الله باذن الله في الفتره اللي جايه تضمن كل المنظومه الرياضيه في مصر، سواء القسم الثاني او الثالث ان شاء الله. وده الوعد اللي خدناه من خلال الفتره اللي جايه هيكون في تعاقد للقسم الثاني والثالث على القنوات الفضائيه الاقليميه ان شاء الله باذن الله. ده همنا الاول. الهم الثاني طبعا كان اوليه المنشآت وما توصل الفتره اللي فاتت حسبت لتعاقد حكومي مع وزاره الاعلام. وعشان خاطر بس احنا حاجه نقول، الفتره اللي فاتت طبعا كانت في لغط كتير جدا عن طرح المزايده، لان المزايده كان تم طرحها في الفتره اللي فاتت ولم يتقدم لها احد. بعد ما التلفزيون المصري عرض ب 70 مليون بصينا لقينا في عروض جد. احنا بنشكر كل الناس ان هم رفعوا قيمه المنتج السنه دي. ان شاء الله باذن الله هيتم طرح المزايده في الفتره اللي جايه. ان شاء الله نتمنى كل اللي قدم عطف في الفتره دي وقال ان انا ممكن اخده بكذا رقم، واللي ما قالش وقال انها زهيده، نتمنى ان الفتره اللي جايه يتقدم بعضها على المزايده اللي جايه ان شاء الله. استاذ جمال، يمكن انت حضرتك اتكلمت في موضوع مهم وهو حقوق بيع دوري الممتاز به، ونحن على برنامج كره بلدنا. تقولي الاول لبرنامج كره بلدنا على التلفزيون المصري وقناه القاهره، وماذا تم في اطار البيع الخاص بالدوري الممتاز به؟
الممتاز طبعا ما انا قلت لحضرتك ان هو احنا بعد ما تقدم لنا التلفزيون المصري وعرضه ده فوجئنا بالعرض الثاني، فاضلنا بين العرضين لان كانت المزايده اتعملت ومفيش لم يتقدم لها اي حد في الفتره اللي فاتت، ففضلنا التلفزيون المصري هو التلفزيون الحكومي، واحنا كمان لازم نرتقي بالتلفزيون المصري لان احنا مصريين وعايزين الفتره اللي جايه تبقى بلدنا اعلى. ما بخسناش حق الانديه هو نفس السنه اللي فاتت كان القيمه اللي تم تحصيلها في حدود 26 مليون بخلاف عقد التلفزيون اللي هو اثرنا في الفتره دي ودخلناه من ضمن التعاقد الجديد على ان نحافظ على القيمه اللي هي بتاعت فرصه ليك عشان تزود عشان ندخلها مع العقد الدوليه. ان شاء الله باذن الله احنا المزايده هتتم بعد 3 شهور برضه او 4 شهور للدوري اللي جاي موسم 2014 2015. نتمنى كل الناس تخش بما فيها التلفزيون المصري ان شاء الله، وعندنا بند ان التلفزيون المصري هيقبل اعلى عرض محطوط فيه ان شاء الله. الدوري الممتاز به ده اللي هيبقى محور حديثنا في الفقره اللي جايه، الفقره القصيره اللي جايه مع الاستاذ محمد باهي طبعا بصفته عضو في لجنه مسابقات القسم الثاني. استاذ محمد يعني طبعا مش بنبارك لك، انت كده كنت رئيس عضو في اللجنه الموسم الماضي وطبيعي انت تستمر يعني. ربنا يخليك. انا بس بقول لك ان يعني انا بحلم فعلا ان دوري ممتاز به يتسوق. بتحلم؟ لان انا كنت بعمل الموضوع دوت، بحاول وبسعى ليه من سنين انه يتعمل، ولكن للاسف اتحاد الكوره كان عامل اداره تسويق انشغلت فقط عن للمنتخبات وللممتاز وتجاهلت تماما الممتاز فشلت وقال لك فشلت يعني حتى في دوري الممتاز الف اللي هو المفروض بيسوق نفسه لا بذلت مجهودات جباره لكن فشلت لدرجه ان احد القنوات عرض الموسم قبل اللي فات عرض 5 مليون جنيه لاحتكار هذا الدوري، وده طبعا مفهوم خاطئ يعني، وده ده اسلوب او معيار خطأ انك برضو تحتكر يعني. ان احنا ليه بنقول ان عادل الحق لاهله للتلفزيون المصري ان شاء الله باذن الله. دي خطوه مهمه جدا جدا، اللي هو اذاعه المباريات للتلفزيون المصري الدوري الممتاز، دي خطوه للممتاز به ان شاء الله هيتسوق الممتاز به، وفتح الطريق وفتح المجال للممتاز به، لان جميع البلاد جميع الانديه في 27 محافظه متعطشين جدا انهم يشوفوا المباريات كامله وبصوت معلق ان شاء الله. قبل ما تطلع للفصل اللي قالوا لنا رايهم في البرنامج، يعني شرف لينا ان السيده الوزيره تتحدث عن برنامج كره بلدنا، والسيد الوزير ظاهر ابو زيد والاستاذ عصام الامير والاخ الاستاذ المحترم جمال علام. ولكن انا بس عايز اكمل على كلام باهي، ان من ضمن المفاجآت اللي شفتها وانا بسأل المتابعة لبرنامج كرة بلدنا، حتى ان صديقي العزيز الاعلامي المحترم خالد لطيف والاستاذ جمال علام قالوا لي حرفيا ان هذا البرنامج جعل للممتاز به قيمة وجعل للمنتج طلب، وان فعلا فوجئوا هيساعد في التسويق طبعا. لا فوجئوا ان تتبنى قناة القاهرة، وان احنا نخرج من خلال القناة الثالثة او قناة القاهرة من الاسبوع الاول، وخلى ناس كتيرة تعيد حساباتها. وعشان كده قبل من نقول الناس دي وننسى رؤساء الأندية اللي بيتصلوا بيا وساعدونا كلهم بالاسم، بشكرهم شكرا جزيلا على التواصل، لأن فعلا بنتكلم في الموضوع ده وهناك لحمة وهنقدم حاجة كويسة. مشاهدينا الكرام، أستاذ عبد الناصر طبعا في المطبخ الراجل كل يوم تقريبا اتصالات ومكالمات مع رؤساء الأندية ومع الأجهزة الفنية ومتابعة ومحاولة لجلب كل ما هو جديد في حلقتنا من كورة بلدنا. دلوقتي هنروح مع بعض للقاءات سريعة ورأي ضيوفنا الكرام اللي قدمناهم في البداية في تقارير مختلفة، السيدة وزيرة الإعلام والسيد وزير الرياضة والأستاذ عصام الأمير والأستاذ جمال علام، رأيهم في كورة بلدنا. نشوف رأيهم ونرجع مرة تانية.
برنامج كرة بلدنا رصد ملايين رصدها طاهر أبو زيد ووزارة الدولة للرياضة لأندية الغلابة. أنت مهموم بهم مثلما كان همك أن تسوق الدوري وتساهم وتساعد وترعى على أن يظهر بهذا الشكل التاريخي. كلمة من خلال برنامج كرة بلدنا ومن خلال معاليك وما قدمته للأندية وهذه الملايين لأندية الغلابة في الممتاز به والدرجة الثالثة. هو ده طبعا واجب على وزارة الرياضة، وده أمر طبيعي ما فيهوش أي نوع من أنواع المبالغة. بالعكس نحن نرعى رياضة مصر أنديتها. كل بقعة رياضة في مصر بتمارس بنحاول ان احنا نساهم فيها. اي منشأ رياضي ايا كان، في المدينة في القرية في النجوع في الكفور في الحضر، هذه مسؤولياتنا امام هذا الوطن. جادين باذن الله ان تصل الرياضة لكل مواطن مصري ايا كان على مستوى الاحتراف او مستوى الممارسة. هذا واجبنا ونحن ماضيين في طريقنا ان شاء الله. سيادة الوزيرة، احنا على قناة القاهرة بنقدم اسبوعيا برنامج كرة بلدنا، عايزين كلمة للبرنامج. تجربة قناة القاهرة في هذا الموضوع هي برضه عندنا تجربة رائدة، وإن شاء الله هتتكرر مع القنوات الأقليمية الأخرى. الفرق القسم الثاني والثالث إن شاء الله هيبقوا على هذه القنوات. ويعني في النهاية أهلنا في كل المحافظات المصرية وفي كل القرى والمراكز من حقهم إنهم يشوفوا مبارياتهم الخاصة وفرقهم الخاصة. وأعتقد إنه يعني بشكل إنساني بحت الواحد بيحب يشوف نفسه يشوف أهله على الشاشة في مثل هذه الأماكن الجميلة. وفي التوفيق لقناة القاهرة وبالتوفيق لبقية المنشآت. وكلمة لبرنامج كرة بلدنا اللي خرج من حضن مسبيرو برعاية حضرتك والقناة الثالثة قناة القاهرة ليرعى مصالح هؤلاء الغلابة. الواحد ما ينساش أصحاب الفضل ويوجه لكم الشكر على اهتمامكم من الأصل بهذه النوعية، لأن هكذا تنتشر صناعة كرة القدم وهكذا تنمو صناعة كرة القدم لما تهتم بكل نواحيها بكل درجاتها. وبإذن الله تعالى أعتقد كمان إن احنا بصدد توقيع عقد مع اتحاد الإذاعة والتلفزيون مع اتحاد كرة القدم المصري لرعاية مباريات المنتخب القومي. لن بعد ذلك كل مباريات المنتخب القومي باذن الله تعالى ستكون برعايه اتحاد الاذاعه والتلفزيون او بالتعاقد مع اتحاد الاذاعه والتلفزيون، ولن تكون حصريه لجهات خارجيه كما كان يحدث في السابق. كلمه لبرنامج كره بلدنا على قناه القاهره يا جمال بيه. في الاول ربنا يجعلك تذيع الحقائق زي ما هي معروف عنك انك انت بتذيع الحقائق كامله. اقول لك برضه ان احنا كنا مهتمين الناس الانديه الغلابه الموجوده تحت. ان شاء الله احنا هنحقق لهم كل كلمه احنا قلناها ان احنا جايين عشان خاطرهم. ان شاء الله تلاقي الدوري الممتاز والقسم الثالث ان شاء الله على وياخدوا فلوس كمان زي ما احنا وعدناهم ان احنا بس يبقى نوادي عشان نبدا بعد كده نشتغل للدوري العام كله.